ابدا مش عيال زايد اللي يندفع لهم عشان يدافعون عن وطن زايد. لا، ما عرفت عيال زايد عاد. والله ان نحن بس نتريا منهم كلمة سلمان ولا ابو خالد، ولا نخلي قطر هاي مالتكم ترد ثامن الامارات في الامارات، ترد ثامن الامارات في الامارات.